والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. هل عندكم وقت أو لا؟ نعم. عندكم وقت يا شيخ راشد أو لا؟ إن شاء الله 10 دقائق تأخذ 10 دقائق. هل تكفي 10 دقائق؟ نعم. أنتم تعطون للفقه 10 دقائق؟ هل تعلمون العربية؟ نعم. كلكم يعلمون العربية؟ نعم. الله أكبر ما شاء الله. أولا أشكر كل القائمين على هذه المدرسة المباركة، وأشكر هذه الدعوة الكريمة، وباسمي واسم البعثة الأزهرية في باكستان أشكر الشيخ راشد وكل من يعاونه في القيام بأمر هذه المدرسة، وفضيلة الشيخ أسأل الله سبحانه وتعالى له جميعا التيسير والتسهيل، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا برحمته جميعا وأن يبارك في أعمالهم جميعا. الحقيقة أن الفقه الإسلامي علم غالي، علم غالي لا يعطى إلا لمن يفهم. الحفظ في الفقه ليس له مكان، الحفظ إنما يكون بحفظ الله عز وجل للقرآن وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أما الفقه فلا مكان فيه للحفظ. حينما زرت بعض الشناقطة رأيتهم يقرؤون الكتب التسعة ويحفظونها عن ظهر قلب، وبعضهم كان يحفظ كتب الأدب، وبعضهم كان يرتجل الشعر، بعضهم كان يرتجل الشعر مطبوعا عليه. هل تعلمون معنى المطبوع على الشعر؟ هل تعلمون ما معناها؟ معنى المطبوع على الشعر أنه يقول الشعر من تلقاء نفسه بأية مناسبة. حينما كنت أسلم عليه السلام عليكم ورحمة الله يقول ما اسمك؟ أقول اسمي عمر، فيرتجل قصيدة على اسم عمر. فهم مطبوعون. لكن الفقه شيء آخر تماما. الإمام الخطابي رحمه الله يذكر في كتابه إصلاح غلط المحدثين. هل تعلمون هذا الكتاب؟ إصلاح غلط المحدثين. يقول قرأ أحدهم الذي لا يعلم الفقه، قرأ أحدهم نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الحلق. عن إيش؟ الحلق يوم الجمعة، فقرأها عن الحلق يوم الجمعة. ما الفارق بين الحلق الحاء مكسورة واللام مفتوحة والحلق؟ هل يعرف أحدكم ما المعنى يا شيخ؟ ما الفارق؟ هل يستطيع أحدكم أن يذكر الفارق؟ من يذكر الفارق يرفع يده من إذنكم. الحلق والحلق. طيب أنا أقول لكي لا يضيع الوقت ولا تضيع العشر دقائق. الحلق هي التحلق والتجمهر للأقاصيص والحكايات أو حتى للذكر، والحلق هو حلق الشعر. قال ففهم الشيخ الراوي قول النبي على أنه الحلق وليس على التحلق، وهو أن يعقد الإنسان حلقة قبل صلاة الجمعة لينشغل عن الصلاة وعن ذكر الله. قال فمكث 40 سنة لا يحلق شعر رأسه قبل الجمعة. أنتم تضحكون؟ نعم، لأن هذا مضحك، هذا يسببه عدم الإيش؟ عدم الفهم في الحديث. ولذلك أئمتنا يقولون إن المحدثين هم الصيادلة، أما الأطباء فهم الفقهاء. إن المحدثين هم الذي يبيعك الدواء، فهو مهمته تنتهي عند البيت. ولذلك أذكر مثلا آخر، يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المدينة المشرفة التي فيها قبر سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لتنفي خبثها كما ينفي الكير خبث الحديد. كما ينفي الكير خبث الحديد، يعني تطرد الأشرار كما يطرد النار الكير الشيء الخبيث من الحديد ويبقي الحديد على أصله. ثم يكمل النبي صلى الله عليه وسلم من آوى فيها محدثا ومن أحدث فيها فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. ماذا قلت يا رسول الله؟ من أحدث
أحدث أو آوى محدثا. هل تعرفون شرح هذا الحديث؟ من هو المحدث؟ المحدث من هو؟ المحدث ألا يطلق هذا في الفقه على الذي يحدث حدثا أصغر؟ المحدث حدثا أصغر اسمه محدث. الذي يدخل الحمام أعزكم الله واشرب محدث. أليس هذا محدثا حدثا أصغر؟ أو آوى محدثا. آوى محدثا يعني استضاف هذا الرجل. يعني لو أنا دخلت مدينة رسول الله ففعلت ما يفعل الناس، يعني تبولت أعزكم الله، ثم دخلت بين أحدهم فعليه لعنة الله والملائكة، هل هذا ما يريده رسول الله؟ لا، إنه يريد المبتدع، إنه يريد القاتل، إنه يريد من يقتل الناس ظلما. لو أويته أو أنك فعلت ذلك فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. إذا دلالة الألفاظ في دين الله معتبرة، لا بد أن نفهم عن رسول الله لا أن نحفظ، لا بد أن نفهم عن الله مراده لا أن نحفظ. القرآن محفوظ بحفظ الله ثم بحفظكم، هذا معروف. سئل أحد العلماء قال أنا حفظت البخاري يا إمام، قال نعم زادت نسخة، عندي 100,000 نسخة، الآن أصبحوا 100,001. لكن هل فهمت عن رسول الله مراده؟ هل إذا أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم إمامنا أبو حنيفة هذا إبداع، والله الإمام أبو حنيفة إبداع. تعرفون ما معنى إبداع؟ إبداع عقلي. الله سبحانه وتعالى أرانا قدرته في عقل أبي حنيفة، والله أرانا إبداع قدرته في عقل أبي حنيفة. أنا أضرب لحضراتكم مثلا، أستاذن الشيخ راشد يمد لنا بتاع الوقت دقيقتين كده، ده مدة الوقت دقيقتين؟ نعم يا سيدي. طيب. الإمام أبو حنيفة والإمام الشافعي اختلفا في مسألة خبر الواحد. خبر الواحد ما هو؟ أنتم محدثون يعني ما شاء الله، ما هو خبر الواحد؟ هل تعرفونه؟ لو كسرت رواي كده. ها؟ خاصة بوليسي. مكتوب كده دي بترجمة كي. واي بوليسي بانو. أخي لن تستطيع. يقول لي راولي دي. نعم. الذي يجيب هو الشيخ راشد. لا الذي يجيب الذي يأخذ الخبر الواحد. ما الخبر الواحد؟ الذي يرويه واحدة عن واحد. عن نعم عن واحد انظر يا شيخ إلى من؟ إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا يسمى خبر آحاد. خبر واحد ما رواه واحد عدل ضابط عن واحد مثله إلى أن ينتهي السند إلى سيدنا رسول الله. هل هذا مقبول أو لا؟ في الفقه هذا مقبول أو ليس مقبول. طيب عندنا شيء يقولون عنه ما تعم به البلوى. ما معنى ما تعم به البلوى؟ سمعت أن هناك حريقا في الصين، حريقا نشب في الصين. تعرفون ما معنى حريق؟ نار مشتعلة في الصين، اشتعلت النار في الصين. ثم جاءني واحد من الصين وقال لقد اشتعل حريق كبير في الصين أمات 100,000 نفس. قلت يعني هل رآه غيره؟ قال والله حينما أسأل إنسان من الصين، كل إنسان من الصين يأتي يقول والله لا أعلم عن هذا الحريق شيء، لا أعلم عن هذا الحريق شيء. من الذي رواه؟ واحد عن واحد إلى أن أتى إلى هذا خبر واحد. يقول الإمام الشافعي إذا كان خبر الواحد مما تعم به البلوى أخذنا به من باب قول الله تعالى وما جعل عليكم في الدين من حرج. هذا اختلاف. هو يقول قال تعالى في سورة الحج بسم الله الرحمن الرحيم وما جعل عليكم في الدين من حرج. وبهذا أخذ الإمام الشافعي في حديث أم سلمة رضي الله عنها في نضح البول إذا أصاب الثوب من الغلام. إذا كنت تحمل طفلا وأصاب الثياب بلل، أصاب الثياب ماذا تفعل فيه؟ تغسله أم ننضحه؟ يعني هذا سؤال آخر لو جائز. نغسله عند أبي حنيفة أم ننضحه بالماء؟
أراكم حنفية. نغسل أو ننضح؟ قال أبو حنيفة رحمه الله الإمام الأعظم نغسله كما نغسل بقية. ليش؟ كما نغسل بقية النجاسات. نعم. أين حديث أم سلمة؟ قال يعني حديث أم سلمة خبر أحد. خبر أحد كيف يا شيخ؟ نعم خبر أحد فيما تعم به البلوى. فيما تعم به البلوى. لماذا لم ترويه إلا أم سلمة؟ لماذا لم ترويه إلا أم سلمة؟ يعني أنا لا أخذ بهذا الحديث الآحاد فيما عمت به البلوى. أوليس كل الصحابة لهم أولاد؟ لهم أولاد، عندهم أطفال، يبولون أو كان يمتنع عليهم البول؟ كان الصحابة يمتنع عليهم البول أم كانوا يبولون؟ كانوا يبولون الأطفال الصغار. إذن قال الإمام أبو حنيفة إبداع، قال إذا كان الأطفال كثيرون والصحابة عندهم أطفال ويبولون ويتغول، لماذا لم يسأل إلا أم سلمة؟ هذا فيه إشارة إلى أن أم سلمة رضي الله عنها ربما أخطأت ربما نسيت. يقول الشافعي رحمه الله أما أنا فآخذ بهذا الخبر وأنضح من بول الغلام ولا أغسله. لماذا يا شيخ؟ لماذا يا إمام؟ لماذا يا شافعي؟ قال من باب التيسير على الناس. من باب ليش؟ التيسير على الناس. قال تعالى وما جعل عليكم. هذا هو الفهم الذي نريده. أنا الآن أسألكم، هناك أمر تعم به البلوى، رؤية الهلال عند انتظار رمضان، عند انتظار الكل يقف على هذه الجبال وفي مري وفي غير مري ينظرون الهلال. جاء واحد فقط قال لقد رأيت الهلال. أنت حنفي ولا مش شافعي يا شيخ؟ ماذا تقول في هذا الأمر؟ أو لا تقبل؟ لا يقبل عند أبي حنيفة أبدا. لا نقبل وعليه الصوم. نعم عليه الصوم ولا يقبل قوله لدى العموم لأنه خبر عمت به البلوى مثل بول الغلام. الشافعي يقول أقبل. الشافعي يقول إيش؟ أما الشيخ أبو حنيفة عندنا الشيخ حنفي. أنا لا أقول ولا أرجح ولا أريد أن أفاضل بين مذهب الشافعية ومذهب الحنفية في هذه المسألة، إنما أريد أن أبين أن هناك اختلافا بين الأئمة واختلاف حقيقي، والكل على رأي صواب. الكل على رأي صواب. أتقبلون هذا الخلاف أو لا؟ نعم. الفقه هو قبول الخلاف. لا تكن فقيها إلا إذا قبلت الرأي والرأي الآخر. لا تسمى فقيها إلا إذا درست هذا كله وأعجبت بعقلك وفكرت في قول الشافعي وأحمد ومالك كما تفكر في قول أبي حنيفة. هذا هو الفقه. ولذلك لا يمكن أن تسمى فقيها إلا إذا درست أسرار العربية. لا يكفي هذه القشور التي تدرس والكلام البسيط الذي أسمعه من بعض المتعلمين الذين يقولون أنني أحسن العربية وأريد أن أكون فقيها. لن تكون فقيها مفتيا إلا إذا عرفت أسرار العربية، لا أن تعلم بعض قشور العربية. لا أن تعلم بعض قشور العربية، هذا لا يمكن في الفقيه. ربما يكون المحدث يقرأ الحديث ببعض ألفاظه ويصحح له، أما أن تكون فقيها تفتي الناس أبدا. لابد أن تعلم أسرار القرآن الكريم. هب أنني قلت لك قال الله سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم حينما قال فرعون للسحرة الذين آمنوا ولأصلبنكم على جذوع النخل. ما معنى ولأصلبنكم على جذوع النخل أو في جذوع النخل؟ أخطأت أم لم أخطئ؟ في جذوع النخل. ما معنى في؟ ما معنى في؟ على. معنى في ايش؟ الظرفية. حينما أقول هذا في أي داخل. حينما يقول الله تعالى على لسان فرعون لأصلبنكم في جذوع النخل، يقولون لا معناها على جذوع النخل. لا يمكن عقلا أن تكون في جذوع النخل. هل يفتح شجرة النخيل ويدخل الساحر فيها ثم يغلقه؟ هل يمكن؟ عقلا هذا هل يمكن؟ لا يمكن. إنما الذي يمكن هو أن يقول ولأصلبنكم. ولذلك يقول الإمام أبو حنيفة يبدأ أصول الفقه. أصول الفقه عند الإمام أبي حنيفة تبدأ بهذا حروف المعاني والخاص. لماذا يا إمام؟ إبداع أبو حنيفة، إبداع عقلي، إبداع عقلي. لكن لا بد أن تقارن بينه وبين الأئمة.
ولا بد أن عندنا في الأزهر نفعل هكذا. ولا يسمى أزهريا إلا إذا قبل الأفكار جميعا وقارن. لا أسمى أزهريا إلا إذا قبلت جميع الفكر وجميع الفقهاء، وأقول قال الشافعي كذا، وقال أبو حنيفة كذا، وقال إمامنا مالك كذا، وقال الإمام أحمد كذا. الجميع على درجة واحدة، الجميع مفكرون، الجميع أئمة. إننا لا نكون أزهريين إلا إذا قبلنا هذا الفكر، وإلا إذا قبلنا هذا الخلاف. أما أن أكون اتجاها واحدا آخذ قول أبي حنيفة وأقدسه وأعظمه، أو أنا أقول وأنا شافعي، أنا أقول عن أبي حنيفة وأنا شافعي، أقول إن أبا حنيفة إمام الدنيا لأنني أنظر إلى إبداعه. أقول لكم إن الله عز وجل أراد أن يرينا قدرته، وأراد أن يرينا إعجازه في عقل أبي حنيفة. وأنا شافعي المذهب، لكنني في كثير من الآراء أرجح مذهب الإمام الشافعي رحمة الله عليه لقوة دليله. هذا ما نريده. لا يسمى أزهريا إلا إذا قبل الخلاف بين الأئمة وقرأ وعرف أسرار العربية. قشور العربية لا تغني في الفقه، قشور العربية لا تغني في الفقه. وأنا أقول هذا الكلام وأنا مسؤول عنه أمام الله. قشور العربية التي أتعلمها في النحو والصرف هذه، وبعض الأشياء التي أحفظها عن النحو، يا أخي الكريم سيبويه نفسه كان أعجميا. نحن لا نحكر العربية ولا نحتكر اللغة، وإنما نقدس من يتعلم اللغة ويعرف أسرارها وأسرار القرآن. هذا هو الصحيح. العرب لا يحتكرون اللغة، إنما يقدسون ويتعلمون ويحترمون ممن يتعلم أسرار العربية ويحافظون على أسرار القرآن ويتعلمون منه الفقه. أنا لا أريد يعني أن أطيل في هذه المحاضرة، نحتاج إلى ساعات، لكن والله المنهج الأزهري الذي نعتنقه والذي نعتبره وهو الوسطي المعتدل، والذي قال الشيخ عبد الوهاب جان إن المدرسة الحقانية والأزهر يعني مترابطين ترابطا تاما. أنا لا أسمي الأزهرية أزهريا إلا إذا كان هذا الفكر معتدلا، إلا إذا كان نفسه يقبل الخلاف بالرأي والرأي الآخر، ويقارن بين أبي حنيفة والشافعي ومالك وأحمد بن حنبل. إن هذا هو أس المذهب الأزهري، هو عماد الأزهرية. إن هذا الذي ندرسه، نحن ندرس هذه الآراء ثم نختلف واحدا. ربما يترجح عندك أبو حنيفة وهذا شرف كبير، ربما يترجح قول الإمام أحمد بن حنبل في المسألة، وهذا أيضا شرف كبير، لأن الإمام أحمد له منزلته وله احترامه، والإمام مالك له منزلته واحترامه، والإمام الشافعي له منزلته واحترامه، وإمامنا الناس في الفقه عيال. من قال هذه العبارة؟ الشافعي. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، وأسأل الله سبحانه، أسألكم السماح أولا لهذه الإطالة، وأسأل الله سبحانه وتعالى لكم التوفيق والهداية. شكرا جزيلا.